عليكم لا فامي، مرحبا بكم اليوم في فيديو جديد. معكم كريم فلوق. اليوم ان شاء الله غنشوفوا لي ديمارش جديده اللي دارتها لا ان تي اس بالنسبه ليشونج ديال البيرمي دو كوندوير ايترونجي. تحياتي لكم كاملين ومرحبا بالناس الجداد، الناس القدام تا هما مالين الدار مرحبا بكم. كنحييكم على الدعم ديالكم، على التعاليق وعلى الاعجاب ديالكم. هادشي كيفرحني وكيخليني نزيد نخدم ونجيب لكم مواضيع هادفه ومحتوى رائع اللي غيفيدكم ان شاء الله. موضوع اليوم ان شاء الله هو البيرمي دو كوندوير. كيف ما قلت لكم لي ديمارش تشونجاو، كلشي ولا كيدار سور انترنت اون لين. من لو 4 اوت 2020 لي بروسيدور تشونجات، دونك اي حاجه خاصك ديرها سور انترنت. اليوم غنشوفوا المراحل ايتاب باغ ايتاب ان شاء الله باش تعم الاستفاده على الكل. اول ايتاب كنمشيو لجوجل، كنطابيو ان تي اس، كنمشيو للولا ints.gouv.fr. ديجا خاصنا نمشيو نكريو لو كونت. ديجا بارتيكولير نون دو فامي برينون اي لادريس وهاد لو كود، من بعد كنكريو الكونت ديالنا. فاش كنعمرو الفورمولار و لي دوني ديالنا صافي كيتاكسبتا، كيقول لنا راه صيفطنا لكم واحد الميل لا بواط ايميل ديالكم. كنمشيو ناكتيفيو في البواط الميل ديالنا. لو فوالا اجونس ناسيونال دي تيتر سيكوريزي. كنمشيو لهاد لو ليان، كنديرو لو مود باس كنطابيوه. خاص ديجا هاد لو تخي هذا يكون خضر، يعني لو مود باس مقبول. كنكونفيرميو لو ليان، كيطلبوا منا نعمرو هاد لي زانفورماسيون كاملين هكا نعمروهم. كندير نيميرو التليفون، prénom, la date de naissance, deuxième département de la Loire. كل واحد كيدير لي زانفورماسيون نيسيسير زعما اللي طلبهم كاملين كتعمروهم. كنديرو هنايا تاع هاديك اكستونسيون وي la voilà. Faire une demande, une nouvelle demande de permis de conduire. هنا كيبينوا لك لي زيتاب: موتيف ديال لو دوموند، ليتا سيفيل زعما لي جوستيفيكاتيف، لادريس ديال الكونتاكت، لا فوتو نيميريك، لي بياس جوستيفيكاتيف، الريكاب ولا كونفيرماسيون. في لي كيسيونات تيقولك اشنو لا دوموند ديالك. جو دوموند لونجسترومون ان ايشونج دو بيرمي دو كوندوير. كنكوشيوها وكنديرو سويفون. pour une personne majeure، يعني شي حد majeur âgé. une demande d'échange de permis d'étranger. هنا كنديرو البيي اللي خديتي منو البيرمي، ماروك. فوالا كيقولك واش نتا étudiant.
نورمالمون كتكوشي كاع هادوك اللي غيخرجوك بنو، حيت كيبروبوزيو لك واش نتايا اونديكاب، واش نتا ايتيديون، واش عندك لي سانكسيون في البيرمي، واش نتا عندك البوالو. جوست لوبسيون بوالور، الا عندك بوالور كتكوشي، الا ما عندكش كدير كتهبط كاملين كدير اليوم نو. لا ناسيوناليتي ديال دوموندور ديال البيرمي. il faut sous un statut de protection internationale réfugié. واش نتا سياسي؟ نو. نيميرو هذا اجر دي اف يعني هو اللي تيكون في تيتر سيجور. نو. كاتيجوري بوالور، الا عندك بوالور كدير وي باش كتكتب النيميرو ديال البيرمي ديال البوالور ديالك. الا ما عندكش كدير نو، كدير ايطاب سويفون. هنا تيقولوا لك راه خاصك يكون عندك كاع لي بياس جوستيفيكاتيف و فورما نيميريك، يعني كلشي خاصو يكون عندك سكانيتيه باش تبدا دير تيليشارجي. فوالا. هنا الريكاب كلشي تيكون بري رومبلي، يعني اغلبيه المعلومات اللي درنا في الاول كيكونوا ديجا داخلين هنايا. بي د نيسونس ماروك. لا كومون. étape suivante. l'adresse كيما قلنا. وي سي بون. numéro de téléphone c'est bon. adresse mail c'est bon. كيقول لك joindre dispositif ديال لا فوتو. هنا الا ما عندكش هاد لا فوتو نيميريك اللي داروها جديده كدير فوتو وتصيفطها لهم باغ انفلوب البلاصه البلاصه اللي غيتريتو فيها الدوسير. كاين لادريس يعطيوها لك في الاخر. الا عندك كدير هاد لو كود هذا. هنا كدير اتيستاسيون دو دروا، هي سيرتيفيكا دوتونتيسيتي كتاخدها من الطرابو بيبليك. هنا كدير جوستيفيكاتيف دوميسيل، كيطونس لويي، كونطرا دو باي، فاكتور الكتريسيتي ديال الماء ديال الضوء، اي حاجه. البيرمي ديالك كدير فاس ريكتو فيرسو. تيتر سيجور ديالك ولا الفيزا ديالك ولا لا بياس ديدونتيتي اون كور دو فاليديتي، سا ديبو شنو عندك. الكوبي انتغرال الا كان عندك البيرمي ماشي نفس السميه مثلا ولا كاين شي غلط فيه كدير كوبي انتغرال ديال لاكت نيسونس. هادو بالناس يلاه خداو الجنسيه ما تحتاجوش ليها. جوستيفيكاتيف دانستالاسيون فرونس، هادو بالناس اللي عندهم باسبور اوروبي كيديروا جوستيفيكاتيف دانستالاسيون، زعما من امتى هما ساكنين في فرنسا. نورمالمون تراديكسيون، هادي تراديكسيون الا عندك البيرمي ولا الوراق الاخرين بشي لغه من غير فرونسي كدير لهم تراديكسيون ديالهم. نورمالمون بيرمي ديال المغرب راه فيه حتى الفرونسي. هنا كتاجوتي لي بياس اللي ما بانوش لك هنايا، بحال مثلا كنتي ساكن عند شي واحد كدير اتيستاسيون دو بيرجمون هكا، كدير هكا كتزاد لك اتيستاسيون دو بيرجمون تدير لها جواندر وكدير عاوتاني بياس ديدونتيتي دو ليبرجون. الا كنت مشى لك البيرمي تسرق ليك ولا طاح لك كدير ديكلاراسيون دو فول، كدير لا اجوتي حتى هي. اي بياس محتاجها غتلقاها هنايا. كنديرو هكا نبداو ازيرو دابا. فوالا. نورمالمون سي بون، هيدوز هكا سي بون.
بيي ديال ديليفرونس ديال البيرمي هو الماروك. اتيديون هنا كيعطيوك الريكاب كاع ديك المعلومات اللي درتيها هنايا، كيعطيوها لك مجموعه مصاوبه. هنا كدير جو سوتين لا ديكلاراسيون، كتقول لهم بانك راه انت عارف المعلومات اللي درتي وكامله صحيحه ومتحمل مسؤوليتها، كدير فاليدي. تيقول لك الفورمولير دابا اللي عمرتي هادشي سي بون، ميمكنش لك تعاود تموديفيه الا بداو في التريتمون ديالو. و اون بليس خاصك دير جوستيفيكاتيف الا ما ناقصك، بحال دابا لا فوتو خاصك تصيفطها لهم باش يتريطاو حتى هي. الا ما وصلاتهم في لو مومون ديال التريتمون راه الدوسي ديالك ما يكونش تريطا. هنا كيعطيوك معلومات على لا فوتو ايدونتيك اللي غتصيفطها لهم. تيقول لك اون كولور سور فون كلير ريوني. خاص تصور وراسك واقف وعنقك يكون باين. شنو تاني؟ سي بون. هنايا جوستيفيكاتيف. فوالا لا دوموند ديالك فاش كديرها كيعطوك واحد جوستيفيكاتيف ديال الديبو ديال الدوموند، نهاراش، النيميرو ديال الدوسي، السميه ديال لا بيرسون اللي دارها ويمتى زاد. فاش كيديروا هاد فاش كتجيك هاد الغيكاب سي بون، راه لو دوسي ديالك راه تنيميريزا صافي، راه وصلهم ديجا. راه فاش غيبداو التريتمون ديالهم غيصيفطولك واحد تكستو في الايميل وفي التليفون، يقولك فوتر دوسي اون كود انستركسيون، يعني راه كيتريتيو فيه. هكا لي زامي درنا كاع لي زيتاب ديال ليشونج ديال بيرمي دو كوندوير اون لين. نتمنى تكونوا استفدتوا. الا كان عندكم شي تساؤلات شي حاجه خليوها في التعاليق. نتمنى تساندونا ومتبخلوش علينا بلي لايك ولي جيم. بالنسبه للناس اللي ما عمرهم شافوا لي فيديو يدخلوا يستافدوا، مرحبا بكم في قناه كريم فلوج.